السلام عليكم حبابنا، تبارك الله عليكم. شفتوا هاد المهنة تاع الكاميو زوينة وخايبه، بعض الخطرات كتطلع ليا في الراس، فهمتوني، وبعض الخطرات كتقول انا ما بحالي حتى واحد. صراحة الراحة النفسانيه بينك وبين كاميو وبين مول شي احسن ليك ما تمشي تخدم في وسط الناس. هي زوينه، كاين اللي كيكون اجتماعي كيعجبو الحال يخدم مع الناس وهذه هضره نعم ليه. كاين عاود اللي كيبغي الراحة النفسانيه ديالو، كيقول لك انا بيني وبين الكاميو والطريق ومهني في راسي وبيني وبين مول شي. لهذا الخوت انا اختاريت هذه المهنة زوينة بزاف صراحة. ها هي، ها انتوما وها الكاميو، اللي عجبو الحال مرحبا به، توكل على الله يخرج permis الكاميو، راه زوين بزاف. الله يسهل على الجميع، واللي راه يخرج permis الله يوفقو. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم.